السلام عليكم. صباح الخير علي. صباح النور، واش راكي اميره؟ رانا مقلقين عليك. والله ça va علي، الحمد لله، ونقول الحمد لله يا ربي. الناس نستحمد كامل ربي. الناس كامل راهي مقلقة ومتضامنين بزاف معاكم ويحوسوا يعرفوا تفاصيل من عندك شخصيا، اذا تقدري تطمني الناس عليكم. والله يا علي ولدي واش حنقول لك، يعني صح نشكر بزاف، قريت les commentaires ويعني الناس كل متعاطفين معايا، كتر خيرهم وربي يعطيهم ان شاء الله يا ربي. ومهما واش كان صرا وكانوا بكري ضد شيراز، mais يعني تحرت، تفاجأت بالشيء اللي راه قاعد، كيفاش قلوبهم حار وكيف غاضتهم شيراز. يعني واش حنقول لهم، نشكرهم بزاف علي ولدي. واش حنقول لك، هذا قضاء وقدر من عند ربي ولا مفر من حكم الله. واش حنقول لك، الموت والمرض والحبس ما لا شماتة فيهم، ما نشمتوش فيهم، واحنا واثقين يعني من القضاء والعدالة، واكثر حاجة واثقين منها هي في عدالة الله، يعني العدالة الالهيه. واش حنقول لك، حسبي الله ونعم الوكيل، هذا واش نقول لك يا بابا ولدي. الناس كامل راهم دايرين هاشتاغ وراكم tendance في التيك توك، في كل شيء، والناس راهم مقلقين عليك، على صحتك، على صحة شيراز. صح علي ولدي، والله والله جاو والله معاكم الحمد الناس. لله يا ربي، الحمد لله يا ربي. الناس الكل يعني قريت les commentaires، يعني سندوني وعيطوا لي، تليفون ما حدش خلاص، كتر خيرهم. بصح والله والله. المهم نشكرهم وربي يعيشهم، الناس كل وقفوا معايا وبردوا لي النار اللي في قلبي، وراني ام وشيراز، شيراز قلبها مليح ياسر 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 ياسر، وبنتي حنينة ياسر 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 ياسر، ما كانش وحدة تقصدها وتخليها ولا خلينا مي صغيرة هذيك ولا حاجة. mais هذا واش نقول لك علي ولدي وكاين والله امل، هذا كاين واش امل باش تدي البراءة، كاين امل. واش حنقول لك، انا حاجة واحده، احنا واثقين في، شوف، احنا كاينه حاجة واحده، انا واثقة في القضاء الالهي برك. وجهي العدالة نداء، وجهي الإلهية. نداء للوزير العدل من خلال الناس، من خلال منصات. انا عندي كلمة واحده، انا واثقة فيها في، انا واثقة في قضاء. عدالة الله برك، القضاء برك، هذا القضاء، يعني احنا واثقين في القضاء والعداله، واكثر حاجة واثقة منها هي العدالة الالهية برك. هذا واش نقول، يعني الحمد لله يا ربي برك. الحمد لله. كاين منافس، كاين صراص ما بينها وبين بوليسي، معليش الناس كل تصرح واش كيما، يعني حتى احنا في الدار وقادرين نقلقوا مع بعضنا ولا في اي حاجه، قدر انسان يتعارك، يعني عادي عادي. الحمد لله راهي ما دارت غضب ربي، يعني مثلا حاجة مش ملاحة، قال حاجة تتحكم عليها ولا يوقفوا عليها حاجة مش ملاحة. هذه راهي عركة كيما الناس كل، ça arrive الناس كل. والله يا علي واش حنقول لك، ما وما تبكيش، الناس كامل راهي معاك، الاف تاع الناس. قلبي قلبي لداخل، قلبي قلبي لداخل، قلبي كره يتفلق. والله. والله والله تستاهل والله. على بالي بلي شيراز ناس ملاح ومولات خير، والناس كامل يبغوها، راهم دايرين هاشتاغ، الحمد لله. حملة كبيرة راهي في المنصات كامل. لا الحمد لله، يعني هذا ربي جابها ومرحبا مرحبا، الحمد لله. والله يا علي ولدي قعدت نرقد غير بالقرآن، ما نقدرش نرقد، ويعني لما فر من حكم ربي اللي جابها ربي، ربي اللي سطرها لنا، ما عندنا ما نقولوا. معليش، رانا واثقين ان شاء الله في القضاء وعندنا امل ان شاء الله. الحمد لله، عندنا.